السلام عليكم، مرحبا بكم متابعي قناة صفوة ميناج. رانا جبنا لكم جديد، على بالنا بلي راكم متوحشين السلعة. جبنا لكم les articles شابين بزاف. نبدو منا، كاين هذا ال chope به بال sous-tasse تاعه، جايين individuel. سلام الله. شنو عندك صرف؟ لا، صرف مكاش. تاع الهلال هذا يجو فيه ربعة تاع les couleurs، يجي فيه ال bleu، يجي فيه ال noir شباب بزاف، ويجي فيه ال rose كما تشوف، فيه ال blanc. مخدوم غاية، finition غاية، فيه ربعة تاع les couleurs. كاين هذا الموديل تاني هاوالا، هذا جاي brillant شباب بزاف تاني، فيه ربعة تاع les couleurs، فيه ال rose، فيه هذا ال vert pistache شباب تاني بزاف، هذا ال vert pistache هاولا vert pistache، فيه الموف وفيه ال jaune. وكاين هذا الموديل تاني، هذا الموديل بزاف شباب، ها ولا في ال doré، حاجة شابة بزاف. ها ولا هذا تاني فيه ربعة تاع les couleurs. هذا تاع الزليج، هذا يقوله الزليج. كاين هذا الموديل في الحقيقة هذا الموديل هادوك اللي الصباح كينوض هكا يبغي، شنو نوريكم، كينوض الصباح يبغي يضرب ماشي كاس قهوة، يضرب حلاب قدرة تاع قهوة هذه. ها فيه تاني ربعة تاع les couleurs، فيه ال gris وال bleu وفيه ال rose. كاين هذا تاني شباب بزاف، يجي فيه كاس وبريق، كاس وبريق. هذا تاني فيه ربعة تاع les couleurs، فيه ال rose، فيه ال bleu، ال vert. كاين هذا ال verre تاع القهوة تاني، ها ولا هذا شباب بزاف تاني، ها ولا هذه سلعة même ال doré تاعها شباب. اكروبا لا اكروبا لا، والله لا راح لي. المهم وعندنا تاني الاطفال، جبنا لهم حاجة شابه، قوردة شابه هايلة. شوف قوردة شابه فيها ربعة تاع les couleurs، فيها ال vert هايلة تاني شابه، يجي فيها paille تاع زداج شباب. وكاين هاد الموديل تاني، ها هو كاين هاد الموديل. ايوا هذه هي سلعة اليوم، مرحبا بكم.